رسالة إلى أحمد الشقيري، رسالة إلى أحمد الشقيري، وبتمنى تعملوا share عشان توصل الرسالة. يا أخي ما رح أحكي قمة الغباء عشان أنا بحبك وبحترمك، لكن غلط غلط يكون في برنامج ناجح تلغيه. برنامج ناجح ليش بتلغيه؟ باب الحارة من أفشل المسلسلات في العالم ولسه بيعملوا منه أجزاء. فرنسا صارت بدها تخترع جهاز يرجع بالزمن عشان ترجع بالزمن وتنهي الانتداب الفرنسي عشان تخلص من أم المسلسل، وانت بتلغي برنامجك. يا أخي، يا أخي بتلغي برنامجك ليش؟ يا أخي الناس بتحبك يا زلمة، أنا بحبك، كل العالم بتحبك، بتلغي البرنامج ليش؟ بدنا نحضر الخواطر يا رجل. ما تقوليش قمرة، قمرة مش حلو، ما بنحبه. يعني ناجح البرنامج بس مش زي خواطر. أنا بعرف ناس بتفتح قمرة بس عشان تشوفك، مش عشان تشوف المسلسل أو البرنامج. يا أخي، يا أخي بنحبك يا زلمة، بنحبك يا بني آدم. إيه بتلغي البرنامج ليش؟ ليش؟ يعني اعملوا مش عشان اليابان ولا عشان الوطن العربي، بدناش نتطور، بس البرنامج حلو يا أخي، كنا نتسلى لما نحضره. حسبي الله ونعم الوكيل. مش بتحكي لنا إحسان؟ مش ضليتك طول الأجزاء بتحكي لنا كلمة إحسان؟ خلي عندك إحسان واعمل البرنامج، كل الناس بتحبه. MBC، MBC خليه يعمل برنامج. فيش عندكم budget؟ عندكم budget لهذا رامز البايخ اللي بضل يعمل لي مقالب وابصر شو، ولا مسلسل باب الحارة؟ عندكم budget، إيه جيبوه للزلمه، إيه اعملوه، اعطوه budget، خليه يطلع وين يروح، وين ما بده يروح. احمد الشقيري يروح وين ما بده، يعمل لنا برنامج يا اخي. ايه بدنا احمد الشقيري. مش ظابطة بدون احمد الشقيري، مش ظابطة يا اخي، مش ظابطة. افتح التلفزيون ما يطلع لي احمد الشقيري. عدت اجزاءه القديمة كلها، بدي اشوف اشياء جديدة. ان شاء الله عمرنا ما نتطور، مش مهم نتطور، ما هو احمد الشقيري حاول معنا، بدناش نتطور يا اخي، بس بدنا نحضر احمد الشقيري، بدنا احمد الشقيري يا اخي. يا عمي بدهاش MBC مثلا تعمل لك برنامج، احنا بنلم budget وبنعمل لك، احنا بنخرجه يا اخي، بدنا نشوفك يا اخي. ايه بدنا نشوفك، بدنا، اشتقنا لك يا اخي، اشتقنا لك يا بني ادم. حرام عليك يا اخي، حرام، حرام.